السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. هذا تاني فيديو معكم باذن الله. غادي نشارك معكم فيه طريقه ديال عصير الحامض اللي كيتحتفظ به في المجمد. عندي 2 كيلو ديال الحامض، راني غاسلاها ومسحاها. غادي ندوز نحكها ان شاء الله باذن الله ونشرح لكم كيفاش. على بركه الله. غادي نشدو الحامض، غادي نحكوه في هذا الرقيقه، ماشي رقيقه كاع، شويه باش تحك لنا مزيان. على بركه الله. غادي تبداو تحكوا غير القشره الصفراء البنات، ما تقيسوش البيضه، غادي تحكوا غير الصفراء. حامض دابا البنات راه موجود الخير تبارك الله. انا صايبت شي بركه، وهذا الشيء بغيت نشاركه معكم، نوريكم كيفاش كنصايبو انا وكنحتفظ به حتى انايا على حسب الشهر الكريم ان شاء الله. ها البنات كضربوا غير الصفرا، واخا ما تحكوهاش كامله ماشي مشكل، المهم ما تقيسوش البيضه. الا قصتوا البيضه كيجي العصير مر. راه كاين فيها الصراحه الانسان كيلقاه واجد كيجي مزيان. غادي نبقاو ماشيين على هذا المنوال البنات حتى نساليوه كامل ان شاء الله باذن الله ونتلاقى معكم. ها انا البنات من بعد ما حكيت الحامض، العصير ديال الحامض هذا، حكوا غير القشره الصفراء، البيضه لا، باش ما يجيكمش العصير مره البنات. وغادي تقطعوه على جوج هكا، ومني تقطعوه الحبه اللي تقطعوها حيدو نقيوها من داك اللوب ديالها. ها هو القشره ديالها اللي حكيناها هي هذه. من بعد دابا غادي ندوز معكم نعصر. بسم الله. غادي تبقاو تعصروا البنات هكا. الا بقات لكم شي حاجه ديال اللوب ديالو طاحت لكم هنايا تحيدوها بالموس باش هذا اللي عندنا هنا غادي نقلبوه في العصير. ومن بعد هذا العصير غادي نبداو نوضعوه هنايا على هاد القشره ديالو اللي محكينها هكا. صافي البنات غادي نبقى على هذا المنوال، غادي نبدا نعصر ونزيد هنا، نعصر ونزيد هنا. ولا بقات لنا شي حاجه ديال اللوب ديالو غادي نبداو نقيوها بالموس حتى نكمل ونرجع معكم. انا رجعت معكم البنات من بعد ما عصرت الحامض. هو هذا البنات، هذه القشره ديالو البنات اللي حكينا، وهذه القشره ديالو اللي بقات. هذه دابا البنات ما غاديش اللوحه، ما غاديش نرميها، غادي نحتفظ حتى هي بها في المجمد. غادي نديرها في الاكياس بلاستيكيه وغادي نحتفظ بها في المجمد. غادي نستعملها للدجاج، الا جبت الدجاج غادي نرقد فيها الدجاج، ولا نستخدمها في العسل ديال الشباكيه. كتلوحي هكا 2 قشرات ولا 3 في العسل كتجي زوين حتى هو، ولا مع الدجاج. يلا البنات دابا العصير غادي نضيفو على القشره ديالو على بركه الله. من بعد ما كنضيف العسل الحامض غادي 2 كيلو ديال الحامض البنات غادي نضيف عليه كيلو ديال السنيده. 2 كيلو د الحامض كنضيف عليه كيلو ديال السنيده. اللي كيبغي يحلي يزيد اكثر، واللي كيبغيه حامض ينقص، كل واحد على حسب الذوق ديالو. عندي دابا هنايا كيلو ديال السنيده غادي نضيفها هنايا على العصير. غادي نبدا نحرك. من الاحسن البنات تكون باش تحركوا تكون شي حاجه ديال الخشب، ما تكونش هذه معلقه ولا شي حاجه.
شي حاجه ديال الخشب مزيانه. هذه صغيره عندي. من بعد البنات غادي تبقاو تحركوا هكا، تحركوا كل مره ديروا تحركوا مزيان. من بعد ما تحركوا مزيان غادي تغطيوها بالغلاقه ديالها وغادي تحطوها تحتفظوا بها في الثلاجه ليله كامله البنات. مابقاش ما تجي تحلي الثلاجه تجبدي منها شي حاجه تبداي تحركي، عاد تجيبي شي حاجه تحركي، عاوتاني تسديها، عاوتاني ملي تفكري شي حاجه تبغي تجبدي شي حاجه من الثلاجه عاوتاني تحركيها. غادي تبقاو هكا ليله كامله في الثلاجه البنات. والغد ليه ان شاء الله ملي كتجبديه غادي تلقاي سنيده دابت ما بقاتش كاع. وديك الساعه غادي نوريكم كيفاش ديروا له. دابا غادي نخليه، انا دابا ما غاديش نخليه ليله كامله معاكم، غادي نعصرو دابا حداكم. غادي نحرك مزيان حتى تطلق ليا ديك السنيده. من بعد البنات ملي كتخليوها ليله كامله فوقاش ما تحلوا الثلاجه تجبدوا شي حاجه منها تحركوا راه كتذوب سنيده مزيان ما كتبقاش. دابا البنات غادي نصفيه ملي كيبقى ليله كامله في الثلاجه غادي تصفيوه، غادي تشدوه وغادي تصفيوه. بسم الله. منين غادي يكونوا البنات بايت ليله كانوا في الثلاجه راه ما غاديش تبقى هاد السنيده. دابا انا غير كنوريكم كيفاش الطريقه. انا دابا عاد غادي نرجع ليه هاد الشيء وغادي نخليه يبات ليله كامله. انا غير كنوريكم الطريقه كيفاش. وهذا الشيء اللي كيبقى لنا البنات، هاد القشره ديالو اللي كتبقى لنا وهاد اللوب ديالو اللي كيبقى هنايا غادي حتى هو غادي نحتفظ به في المجمد. يعني ان شاء الله منين يقرب العيد ان شاء الله غادي نستخدمه في الكيكه، نستخدمه في الكاطو، ما كنلوحوش حتى هو كنحيدو كنحتفظ به هكا البنات. من بعد البنات ملي كتصفيوه كتجيبوا شي بواطه بحال هذه عندها الغلاقه ديالها كتحطوه وكتحتفظوا به في المجمد. وملي كيدخل المجمد واخا يجلس شهر ولا شهرين ما كيجمدش، كيبقى هو مزيان. ملي كتبغيو تهزوا منه كيجيكم ساهل. انا دايره شي بركه في كونجيلاتور غادي نجبدها ونوريها لكم كيفاش كيكون. ها هي بنات البركه اللي قلت لكم ديرها في المجمد، صايبتها ودرتها في المجمد. هو هذا البنات راه ما كيقصحش كيجي زوين. ها هو هذا البنات. ديك الساعه كتبقاو الاختيار ديالكم نتوما على حسب الكميه اللي بغيتو حامض بزاف كديروا كتكثروا بغيتو هو هذا على حسب عينيكم ميزانكم البنات. وانا بعدا كندير العصير الحامض كنديرو في مولينيكس وندير الماء وكنطربو في مولينيكس، ولات كديري في القرعه ديال الزاج وديري وتبقى تمخضي مزيان. ديك الساعه اللي كتبغي الفواكه اللي عندك في الدار تزيديه مع بغيتي تخليه سيك هكا كيتشرب كيجي مزيان. ديك الساعه كيبقى الاختيار ديالك نتيا، اللي بغيتي ديري معاه ديري، ما بغيتيش ديري معاه حتى حاجه ما ديريش. ونتمنى يعجبكم هذا لا فيديو هذا وتكونوا استفدتوا منه بزاف. وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديال العسل على حسب الشباكيه والبريوات ومعسلات كاملين ان شاء الله باذن الله نوريكم الطريقه ديالي. ونتمنى نكون خفيفه عليكم ان شاء الله باذن الله وتدعموني وهذا ما كان البنات. تهلاو في راسكم. السلام عليكم.